Fait un match correct. نظن on va pas s'arrêter là، نكملوا نخدموا باش نراترابيو les 2 points اللي بارديناهم اليوم.